مشاهدين قناة فود، أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من سندريلا ستوديو. اتعودنا إن يوم الجمعة بينورنا دكتور هشام إبراهيم وبنتكلم عن مشاكل الشخير. من أول حلقة نورتنا ضيفة جميلة كانت معانا في الحلقة، هي الحاجة بوسينة. الحاجة بوسينة كان عندها 67 سنة. اتكلمت كانت حالتها ازاي قبل العملية وحالتها بقت عاملة ازاي بعد العملية، وهي بنفسها قالت ازاي هي رجعت شباب زي زمان وصغرت 20 سنة. الكلام ده هي اللي قالته بنفسها. وشفنا كذا حالة بعد كده في الحلقات التانية. النهاردة بقى في سؤال احنا عارفين ان كل اكيد اللي بيشوفنا بيسأل السؤال ده، فاحنا هنجاوب عليه بالنيابة عن سؤال حضراتكم. السؤال هو ايه؟ هو ان هل كل واحد بيشخر وهو نايم يبقى عنده مشكلة ولازم يروح للدكتور؟ طبعا اكيد كلنا بنسال نفسنا، لان في ناس كتير عندها المشكله دي، بس في ناس مش عارفه طبعا اللي عندها ده مرضي ولا اللي عندها ده حاجه عاديه. فاحنا النهارده هنجاوب على السؤال ده، بس الاول رحبوا معايا بالضيف اللي دايما بينورنا كل يوم جمعه، الدكتور هشام ابراهيم، دكتوراه واستشاري جراحه الانف والاذن والحنجره وعلاج الشخير. اهلا يا دكتور. اهلا يا إريني، واهلا بالساده المشاهدين كلهم. منورنا يا دكتور كالعاده، كل يوم جمعه ما يبقاش غير مع دكتور هشام. اهلا بيك دكتور هشام. السؤال ده اكيد كل اللي بيشوفونا بيسالوه، ان هل انا لو بشخر وانا نايم او اي حد فينا طبيعي، هل كده لازم يروح للدكتور؟ طبعا انا هبدا الحلقه الحقيقه بمفاجاه. المفاجاه ان علاج الشخير مش بيبدا بالشخير. علاج الشخير بيبدا بمرحله قبل ما الشخير بيبدا، وهي مرحله الحقيقه فتح البق. انا زي ما قلت قبل كده ان موضوع الشخير عموما عباره عن فتحه بق زائد انسداد في مجرى التنفس، فده معناه ان في مرحله تسبق الصوت اللي بيطلع وهو صوت الشخير. فالنهارده ان شاء الله ان كل اللي هيتابعنا ان شاء الله هيعرف كويس قوي قد ايه مراحل الشخير. في مشكله بتبدا من فتحه البق، ثم بعد كده صوت الشخير، ثم الخنقه، ثم مشاكل القلب، ثم مشاكل السكر، لغايه ما بتنتهي للاسف بكتير من حالات توقف النفس اثناء النوم بتؤدي الى الموت. يعني يا دكتور مش لازم استنى لما ادخل في مرحله الشخير، انا مجرد ما حسيت ان عندي مشكله او بقي بيتفتح وانا نايم يبقى انا كده بدات عندي المشكله، ابدا بقى افكر ان انا اروح للدكتور في الحاله دي؟ اكيد طبعا مرحله ما قبل الشخير هي مرحله الذكاء بالنسبه للشخص، وده اللي احنا عايزين نوصله النهارده. كل الناس اللي قاعدين بيشوفونا سواء كانوا سيدات، رجال، اطفال، شباب، كل اللي هيتفرج علينا النهارده هيعرف ان قد ايه مراحل الشخير متغيره وقد ايه المرحله دي بتفرق مع العيان. طب حضرتك يا دكتور كنت قلت لنا قبل كده ان الشكوى بتاعه الشخير او مراحل الشكوى دي بتتغير كل فتره. ليه بتتغير؟ ايه السبب الاساسي في ان الشكوى من الشخير او الاعراض بتاعته كل فتره بتتغير؟ بس قبل يا دكتور ما تقول لنا الاجابه نشوف مع بعض الفيديو ده وبعد كده نرجع نشوف الاجابه. يا ريت نشوف الفيديو مع بعض. دكتور شفنا الفيديو، احكي لنا بقى يا دكتور ايه الفيديو ده والحاله دي ايه عباره عن ايه بالظبط؟ الفيديو اللي حضراتكم شفتوه النهارده ده قدامكم ده عباره عن شاب في مقتبل العمر في العشرينات تقريبا. كل المشكله عنده ان هو بيطلع صوت، وشفنا حتى شكل الصوت اللي خارج شكله عامل ازاي. ده اللي عنده طبعا انسداد في مجرى التنفس، والمجرى التنفس الانسداد بتاعه عباره عن ترهل او استطاله في اللهاه وسقف الحلق، عشان كده دخول وخروج الهواء بيعمل الصوت اللي حضراتكم شفتوه. تمام. الحقيقه انا عايز ابتدي اتكلم على المراحل دي شكلها عامل ازاي، وازاي بتتغير، وازاي بيحصل تغير في الشكوى بتاعه العيان على مدار 50 سنه. تمام. الشكوى دي الحقيقه احنا بنسميها شكوى الشخير شكوى داينامكس. يعني ايه داينامكس؟ يعني متغيره، يعني بتتغير من شهر للتاني، من سنه للتانيه على مدار 20 30 سنه. بالنسبه للاطفال، لو خدنا مثلا الطفل من بدايه ما هو بيتولد، بدايه ما هو رضيع، في اول سنه شكوى الام بتبقى ايه؟ ان هو على طول بيطلع صوته وهو نايم، على طول ما بيقدرش يرضع، على طول عنده مشكله في التنفس، على طول عنده مشكله في صدره.
وطبعا المشكله دي بتتغير مع تغير السبب اللي بيسد مجرى التنفس، اللي هو عاده في اول 5 سنين زي ما بنقول اللي هو اللوز واللحميه. تمام. اللوز واللحميه الحقيقه في اول 5 سنين زي ما قلنا الحلقه اللي فاتت مشكله كبيره جدا جدا جدا، وهي دي اللي الدكتور الانف والاذن بيحاول يحلها. اللوز واللحميه في اول 5 سنين زي ما قلنا اول سنه، لما الطفل بيبتدي يكبر شويه بيزيد التضخم اللوز واللحميه، معاها بيزيد انسداد مجرى التنفس. تمام. وبالتالي بتزيد الاعراض. عشان كده دايما الامهات بتشتكي ان الطفل مع كل ما بيكبر كل ما بيزيد الاختناق، الطفل كل ما بيكبر كل ما بتزيد الشكوى بتاعته، سواء كانت بقى عنده التهابات في اللوز مزمنه بمشاكل اللوز زي ما كلنا عارفينها، سواء كانت التضخم، سواء كان الشخير، سواء كان الصوت اللي بيطلعه وهو نايم، الخنفه، السمع بيبتدي يتأثر، بيروح المدرسة يبتدي التحصيل بتاعه في المدرسة يبقى قليل، بيبتدي الأطفال تشتكي منه ويحصل مشاكل، يقعد قدام التلفزيون، علي يا ماما التلفزيون، تندهله ما بسمعش. كل ده طبعا بسبب تضخم اللوز واللحمية وتأثيرها المباشر على الأذن. شفنا حالة عمر يا دكتور كانت معانا الحلقة اللي فاتت، كانت حلقة من أهم الحلقات فعلا، حلقة الأطفال. اللي ما شافش حلقة الأطفال يا جماعة يقدر كمان يرجع يشوفها من على اليوتيوب، لأنها كانت من أهم حلقات دكتور هشام معانا، لأن الأطفال هم أهم حاجة عندنا زي ما قلنا الحلقة اللي فاتت. الحقيقة أنا عمر اللي احنا شفناه الحلقة اللي فاتت ده أنا بسميه عمر الجديد، لأن الولد فعلا اتولد من جديد. احنا شفنا يا دكتور الفيديو بتاعه قبل العملية كان عامل ازاي، كانت حالته صعبة جدا. حقيقة عشان كده أنا النهاردة الأمهات في أول 5 سنين من عمر الطفل أنا بديهم نصيحة الحقيقة، لأن هم بيلفوا ويجوا يقولوا حطينا نقط أنف، حطينا مية بحر، حطينا مية مش عارف إيه، ادينا بخاخات، قالوا لنا عنده حساسية، صدره تعبه، وفي الآخر حاجة جابت نتيجة. للأسف مفيش حاجة بتجيب نتيجة. بنبتدي على مرحلة الشباب الحقيقة من 20 ل 40 سنة، الشباب والرجولة، المرحلة دي الحقيقة بتبقى مرحلة في منتهى الأهمية. اللي سامعيننا النهارده ان ما كانش هياخد باله من المرحله دي في موضوع الشخير هيخش في المرحله الاصعب والاخطر. عشان كده المرحله دي بتبقى مرحله العمل، والناس بتنسى نفسها فيها. فعشان كده كتير جدا من الناس اللي بتطلع صوت وهي نايمه بيبتدي مشاكل الحاجز الانفي. مشاكل الحاجز الانفي بتبدا في السن ده، وخاصه بشكوى مهمه جدا اللي هي سده في الانف، مخاط خلف الانف وصداع. تمام. ليه بقى بتبدا مشاكل الحاجز الانفي وما يستتبعها من شخير؟ لان الانف بتبقى مسدوده وبنقول في انسداد في مجرى التنفس. هرجع اقول مره تاني، طبعا موضوع الحاجز الانفي من الحاجات المهمه جدا، ومن ضمن علاج الشخير في المرحله دي ان احنا بنعمل تقويم واستعداد للحاجز الانفي. تمام. الحقيقه هنخش على المرحله الاخيره والخطيره جدا، وانا عايز الحقيقه قبل ما نخش عليها ونقول اللي بينسى نفسه في المرحلتين الاولين، مرحله الاطفال والشباب والرجوله، بيخش في المرحله الخطيره اللي جايه. عشان كده انا عايز بس نشوف كده فيديو لو موجود عندك، نشوفه ونتفرج عليه ونعلق. يا ريت نشوف مع بعض الفيديو عشان الدكتور يعلق لنا عليه. شفنا الفيديو مع بعض يا دكتور، اتفضل بقى علق لنا ايه اللي احنا شفناه ده وعباره عن ايه؟ الفيديو اللي احنا شفناه النهارده طبعا فرق كبير جدا ما بين الشاب اللي عنده 20 سنه اللي بدأ معاه بصوت الشخير، وما بين رجل في 60 او 70 سنه موجود في العنايه المركزه، محطوط تحت اجهزه رسم قلب ورعايه وتنفس بسبب موضوع الخنقه والشخير. لو شفناه وركزنا هنلاقي ان نفسه بينقطع اثناء ما هو نايم، وهو ده اللي احنا قلنا ان انقطاع النفس ممكن يؤدي الى
النوم الى الموت. تمام. عشان كده تحذيري النهارده لكل حد في بدايه الاربعينات ان هو خد بالك، النهارده احنا في مرحله خطوره، في مرحله انتقاليه. اذا ما كنتش هتاخد بالك كويس قوي من نفسك في المرحله القادمه، للاسف هتخش في مشاكل لا رجعه لها. تمام. عشان دايما بقول اللي بيعدي مرحله ال40 او 45 سنه وما بيتعالجش ما بنقدرش نرجعه تاني. بيدخل في مرحله الخطر شويه. بالظبط، بيخش في مرحله الخطر. بمعنى ايه؟ بمعنى ان لو في حصل ارتفاع في ضغط الدم بنعمل له عمليه الشخير لكن الضغط بيفضل. تمام. دخل في مرحله ذبحه صدريه، في مرحله مشاكل على القلب، بنعمل له عمليه الشخير لكن بيفضل موضوع القلب بمشاكله زي ما هو. عشان كده اعراض الشخير في المرحله دي في منتهى الاهميه. تمام. بتبدا زي ما احنا قلنا بشخير طبعا وخنقه، لكن بتبتدي بقى تتطور في المرحله دي الى خنقه، قطعه نفس، شرقه. على طول بيبقى نايم بالليل وحاطط كوبايه ميه صغيره جنبه، ريقه على طول بينشف. يصحى الصبح طبعا مدغدغ، تعبان، كسلان، همدان، لانه نام بس هو الحقيقه ما نامش. نوم متقطع مش مظبوط. هو بيبقى نايم. الاكسجين اللي بياخده 50% من المفروض بياخده. تمام. فبيصحى الصبح تعبان وكسلان وهمدان، يروح الشغل بتاعه نايم. نايم فين؟ نايم في الميكروباص، نايم، بينام وهو بيسوق، بينام في المكتب، بينام في اي مكان بيقعد فيه. راجع البيت همدان وكسلان. طبعا كل الكلام ده مع ارتفاع ضغط الدم، مع شده اعصاب، مع عدم تركيز. كتير جدا من الناس بتشتكي بعدم تركيز في فترات نتيجة عدم نومها كويس بالليل. هو طبعا يا دكتور المريض مش مجمع ان كل اللي بيحصل له ده سببه ان انا ما نمتش امبارح علشان عندي مشكلة. هو مش مركز في الموضوع ده. برافو عليك. 90% من المرضى للأسف ما بيبقاش عارف ان المشكلة عنده بسبب الشخير وبسبب قلة الأكسجين اللي هو ما بيقدرش ياخد كميته الكفاية وهو نايم. النهارده اخر الابحاث بتقول ايه؟ بتقول ان الشخير ليه تاثير مباشر على الدوار والدوخه، حتى الدوار، لان كميه الاكسجين ما بتوصلش للعصب عصب الاتزان بطريقه صحيحه 100%، فبيتاثر، بيبتدي يحصل عدم اتزان، بيبتدي يحصل دوار، بيبتدي يحصل دوخه. اسالوا عيانين كتير جدا في الفتره العمريه دي ان هيقولوا فعلا انا بشخر. وللاسف بيجي لي المريض مع زوجته، اقول له انت بتشخر؟ يقول لي لا طبعا. هو مش حاسس بنفسه. مش حاسس بنفسه. ابص لزوجته تضحك. انت عارفه طبعا العادات والتقاليد بتاعتنا بيتحرجوا ان هم يقولوا ان طبعا. ازواجنا ان هم بيطلعوا صوت، لكن الحقيقه ناس كتير جدا تقول لي لا، تتصل بزوج بيتصل بمراته وهو قاعد، انا بطلع صوت وانا نايم، يفاجئ. بطلع صوت. طب بتخنق وانا نايم؟ بتخنق. هنا الحقيقه يعني في حياه تانية اثناء النوم، يعني حياه تانية خالص. بالظبط كده. فعشان كده نصيحتي الحقيقه للفتره العمريه دي، خدوا بالكم من نفسكم، عشان دي فتره اللي هيعدي فيها واللي هيحصل للاسف مش هينفع يرجع مره تاني. تمام. طيب يا دكتور بقى، كل اللي بيشوفونا وبيسمعوا مننا كل حلقه طريقه العلاج اكيد بيسالوا السؤال ده، ان هل كل الحالات اللي عندها مشكله الشخير او مرض الشخير بتتعالج بنفس الطريقه، ولا هل كل حاله ليها الطريقه المناسبه لحالتها، ولا هي طريقه ثابته الدكتور بيستخدمها مع كل الحالات؟ شوفي حضرتك، طبعا احنا الفيديو الاولاني اللي شفناه بتاع الشاب اللي عنده 20 سنه، والفيديو الثاني اللي شفناه اللي هو الرجل اللي داخل العنايه المركزه، هل ينفع ان طريقه العلاج دي تساوي طريقه العلاج دي؟ مش ممكن طبعا، لان طريقه العلاج تختلف على حسب حاله المريض، هو وصل لمرحله ايه. عشان كده احنا بنقول الحقيقه الكي بتاعتنا او كلمه السر في العلاج بتاعنا في موضوع الشخير هو التشخيص. والتشخيص ده الحقيقه مش حاجه سهله طبعا. التشخيص ده في منتهى الصعوبه. هو اهم حاجه يا دكتور التشخيص الصح. بالظبط كده. التشخيص ده كمان مش سهل، التشخيص ده محتاج خبره 10 سنين على الاقل في موضوع الشخير ده، ان قلنا 10 سنين، زائد طبعا مركز متخصص شامل كل الاجهزه، فحوصات، سواء كان فحوصات سمع، سواء كان فحوصات مناظير على الانف ومجرى التنفس، سواء كان اجهزه ليزر، اجهزه راديو فريكونسي، على احدث حاجه. عشان كده الحمد لله احنا وفرنا في المركز بتاعنا كل الفحوصات وكل الاجهزه. المريض من اول ما بيتصل بالتليفون وبيحجز، ممكن بيجي يحجز يكشف لغايه فحوصات لغايه ما كل حاجه موجوده. احنا النهارده معانا حاله منورانا في الاستوديو، معانا الحاج فتحي هيتكلم معانا عن الحاله بتاعته كانت ازاي، وبعد ما عمل العمليه وراح لدكتور هشام بقت الحاله ازاي. بس هنشوف دلوقتي مع بعض فيديو للحاج فتحي قبل العمليه، والدكتور هيعلق لنا عليه، بعد كده نرحب مع بعض بالحاج فتحي.
طبعا قدامنا الحلق بتاع الحاج فتحي. انا كل اللي عايزه من حضراتكم تشوفوا قد ايه تضخم اللوز، تضخم اللهاه. وحاجه مهمه جدا، انا مش شايف الحلق بتاعه من ورا شكله عامل ازاي، نتيجه السده اللي احنا بنقول في مجرى التنفس، اللي هي سده اللوز وسده اللهاه وسده الحلق. تمام. حاج فتحي منورنا، اهلا بحضرتك النهارده. عايزين نعرف الاول كده سن حضرتك قد ايه، ولو ان الشباب طبعا باين على وش حضرتك. سن حضرتك قد ايه؟ 55 سنه. تمام. طيب الشكوى بتاعت حضرتك كانت ايه وكانت من قد ايه؟ والله انا كنت بشتكي يجي من 15 سنه، فجات في اخر 5 سنين تعبت جدا جدا جدا، وبعدين بدات الف على الدكاتره، انا ما كنتش اعرف عندي ايه. فروحت الدكتور قلب واحد واثنين وثلاثه، كل التشخيصات يدوني علاج، ولكن انا مش مرتاح. طب 15 سنه بتعاني من ايه؟ يعني ايه 15 سنه اللي يخلي حضرتك تسكت 15 سنه؟ انا كنت بحس الاول بتعب، بارهاق، بقوم من النوم جسمي وجعني بتاع، لكن جت في اخر 5 سنين بحس بالليل وانا نايم بتجي لي عمليه اختناق، لدرجه كنت بقوم من النوم منها، يعني انا بقوم من النوم مفزوع من عمليه الاختناق، لدرجه كنت بقوم من النوم مش قادر اخد نفسي، في انقطاع في النفس. تمام. فلما جه طبعا الموضوع كده خلاني طبعا دي انا قلت قلب، لان هو القلب اللي بيقوم الناس من النوم ويعمل، ما جاش في دماغي ان موضوع دوت زوري وموضوع الشخير وموضوع ده كله ما كانش في دماغي، ما كنتش اسمع عنه اصلا. تمام. يعني ما كنتش اعرفه. فطبعا جه الناس الحمد لله ربنا كرمني بعد لف بقى دكاتره كتير قلب، وعملت قسطره في القلب على فكره. طبعا القسطره طلعت ما فيش حاجه في القلب. يعني اتعملت غلط؟ هو تشخيصات الدكاتره ان انا كنت اروح اعمل قسطره، اروح انا عايز اوصل لايه، انا عندي ايه، انا عايز اوصل ايه التعب اللي انا بتعبه بالليل. تمام. لدرجه ان انا كنت بخاف انام بالليل. هو حد تعبان وعايز اي وسيله عشان يرتاح. إيه؟ انا مش عارف، انا نفسي مش عارف فيه ايه. تمام. هل مثلا ده قلب نتعالج عند دكتور قلب، هل ده ايه، انا مش عارف، اروح لدكتور القلب. تمام. يديني علاج، بس هو برضك بيشخص ان في قلب وفي حاجه في القلب. لدرجه اخر الدكتور ما زهق، هو مش دكتور واحد، ده كذا دكتور بصراحه. قال لي ايه نعمل قسطره، رحت عملت القسطره طلع ما فيش حاجه. طيب وبعدين انا في ايه، وانا يعني انا ما عنديش حاجه، يعني ان انا كل خوفي من النوم بالليل. يعني انا طول النهار كويس ما فيش مشاكل. المشكله كلها اثناء النوم انا بالليل. بنام بالليل. طب حضرتك كنت رحت لدكاتره انف واذن قبل دكتور هشام؟ دكاتره انف واذن، اللي يقول لي عندك الجيوب الانفيه، اللي عندي التهاب في الزور، ما فيش. يعني انا زهقت لحد ما في يعني الله يكرمهم اللي وصفوا لي الدكتور هشام. تمام. فانا لما رحت للدكتور هشام انا مش في دماغي بعمليه الشخير، انا مش في دماغي، أنا ما يعني الموضوع ده ما بنسمعش عنه كتير. هو زي ما هي ممكن احنا دايما بنقول ان هي عند كل حد، بس الناس بتاخدها ببساطه يعني ده مش مرض يعني. ما بناخدهاش بالطريقه دي. فالدكتور هشام اول ما شافني قال لا ده انت بيحصل لك ايه؟ بيحصل لك ان انت وانت نايم بالليل بيحصل لك عمليه اختناق. تمام. بصراحه انا ما صدقت في الكلمه دي. انا كده بقى وصلت ان انا الواحد بيوصف لي اللي بيجي ما صدقت حد عرف حالتي. عارف حالتي ايه؟ ان انا بيحصل لك عمليه اختناق بالليل. قلت له طبعا يا دكتور انا بيحصل لي عمليه اختناق، بقوم من النوم من النوم وانا حد بيخنقني، كان حد ماسك زوري بيقفله. تمام. طبعا بقيت بالليل انام، بيقول لي انت بتشخر، طبعا انا ما اعرفش. فسالت المدام عندي الحاجه، قالت لا انت مش ما بتشخرش، انت ما بنعرفش ننام جنبك. يعني احنا ما بنعرفش ننام يعني جنبك. كتر خير الحاجه انها ساكته كل ده. لدرجه ان انا يعني جت عليا ايام بتتكسف نفسي انام عند الناس بقى، خلاص بقى انا عرفت. يعني ايه ده، وانا ايه اللي بيحصل دوت. فجبنا الدكتور هشام بصراحه راح مشخص الحاله، الحمد لله ربنا وفقني ورحت عملت العمليه. التشخيص بقى كان ايه؟ ان الدكتور هشام قال لي ساعتها ان عندك لحميات في زورك، قافله الزور، قافله التنفس عندك خالص. انا برضك خدت الموضوع ايه تنفس ومش ايه تنفس، برضك مش هكذب يعني ايه. تمام. ايه تنفس يعني. بس انا من كتر تعبي بالليل وانا نايم اضطريت طبعا اروح، لا يا دكتور انا كده يعني امنت وصليت بقى ان انا عندي فعلا في حاجه. انا بقوم من النوم مفزوع لدرجه ان انا بقوم من النوم الحاجه بالليل تدعك لي في زوري، تدعك لي في صدري، في حاجه مش مظبوطه، في حاجه فيا مش مظبوطه. فلما رجعت لما الدكتور هشام قال لي انت خلي بالك، انت مش في ناس بتبقى نايمه وتقوم من النوم لقاها ميته. قلت له طبعا دكتور. قال لي هي دي الحاله. بصراحه خفت، مش هكذب بقى يعني انا خفت بقى، قلت لا كده لازم نعمل العمليه. طب حضرتك بقى في فتره العمليه دي ما خفتش من السن ان حضرتك هتقوم بعمليه؟ والله انا من قيمه يجي 20 سنه رحت لدكتور استشاري عندنا في التامين الصحي، فقال لي انت عايز تعمل عمليه لوز. انا خدت الموضوع باستهزاء. قلت له يا دكتور ده عمليه ايه؟ انت عايز تعمل لي عمليه وانا عندي مثلا 33 سنه؟ تمام. عايز تموتني بنفس اللفظ والله. قلت له انت عايز تموتني؟ قال لي اموتك ايه؟ قلت له يا دكتور ده اللي بيعمل اللوز في السن ده بيموت.
فطبعا الدكتور ساعتها حتى استغرب من كلامي، تمام. لان فعلا اللي عمل اللوث في السن دوت ما كانش السن طبعا بيفرق ومحدش بيقتنع بسهوله. طبعا انا لما رحت عملت العمليه ما بصيتش بقى على السن، انا عايز ارتاح. الراحه يعني اهم حاجه. انا عايز ارتاح. انا بشكر حضرتك يا حاج فتحي، نورتنا. الله يخليك. ميرسي لحضرتك. دكتور هشام، سريعا كده نبذه بسيطه قوي عن حاله الحاج فتحي. الحقيقه حاله الحاج فتحي اولا انا بشكره جدا لان هو خد قرار العمليه سريعا جدا، دي حاجه. انا عايزين نشوف الحاج فتحي حلقه كان شكله عامل ازاي وايه اللي خرج من زوره واحنا بنعمله، نشوف كده ونعلق عليها برضو بعد اذن. طبعا الحاج فتحي زي ما انتم حضراتكم شايفين شايل اللوز، شايل جزء من اللهاه، جزء من سقف الحلق. العمليه طبعا من العمليات مش عايز اقول الصعبه لكن حالات المهمه جدا جدا جدا. طبعا الحاج فتحي من الناس اللي عملوا العمليه وعنده 50 سنه، عمل عمليه لوز. انا عايز برضو اوري بعد العمليه شكل حلقه ازاي، لان احنا شفنا شكل حلقه. ادي الحاج فتحي بعد ما عملنا له العمليه شكل الحلق بتاعه، قادرين نشوف خلق في الحلق والحلق من ورا، وهو ده الحقيقه اللي احنا كنا عايزينه، وهو ده سبب ان هو ارتاح. تمام. دكتور هشام، احنا وقتنا للاسف جري النهارده بسرعه مع حضرتك. قبل ما نختم بقى احب حضرتك تقول لنا وتقول لكل الساده المشاهدين المواعيد بتاعه حضرتك واماكن العيادات سريعا. طبعا عندنا المركز الرئيسي في 85 شارع السودان في المهندسين، والمركز الرئيسي في المحور المركزي في توين تاورز في الشيخ زايد، الى جانب زياراتي الشهريه اللي موجوده في الاقصر واسوان ودمنهور، وطبعا زياراتي في السودان. انا عايز بس اقول حاجه تاني، حاله الحاج فتحي دي حاله من اكتر من 150 حاله موجودين على اليوتيوب وعلى الصفحه عندي مركز الشخير دكتور هشام ابراهيم. كل حاله بفضل الله مختلفه تماما عن الحاله اللي قبليها في الاعراض وفي التعب، وطبعا بنشوف الحاله قبل ما بنعمل العمليه وجوه العمليه وبعد العمليه. دكتور هشام نورتنا كالعاده، بشكر حضرتك جدا على الوقت النهارده، بشكر حضرتك حاج فتحي، نورتنا. مشاهدينا حلقتنا النهارده خلصت، بس قبل ما اختم احب اقول لحضراتكم كمان ان اي حد يحب يتواصل مع دكتور هشام عن طريق الفيسبوك، البيج بتاع الدكتور هشام اسمها مركز الشخير دكتور هشام ابراهيم، ادخلوا عليها على الفيسبوك، واي حد عنده اي سؤال او اي استفسار يسيبه الدكتور هشام وهو بنفسه هيجاوب على حضراتكم. حلقتنا خلصت النهارده، اتكلمنا كتير قوي عن الشخير، جبنا معانا حالات كتير قوي، لان الهدف او المعلومه الاساسيه اللي عايزين نوصلها لكم ان الشخير مش حاجه طبيعيه عندنا علشان اقول ايه المشكله ان انا بشخر بالليل، او مرات حضرتك تبقى عارفه ان انت بتشخر، او جوز حضرتك عارف ان انت بتشخري بالليل ويقول مش مشكله. لا، في مشكله، في مرض. الشخير مرض ولازم يتعالج، ولازم نروح للحد الموثوق فيه، للدكتور الموثوق فيه علشان نتعالج، لان زي ما الدكتور قال ان الموضوع بيسبب الوفاه لا قدر الله. طبعا حلقتنا النهارده خلصت، كان معايا منورني الدكتور هشام ابراهيم، دكتوراه واستشاري جراحه الانف والاذن وعلاج الشخير. نورتني يا دكتور. ميعادنا كل يوم الساعه 6:30 على الهواء، الاعاده تاني يوم الصبح الساعه 8 اللي ما شافش الحلقه من اولها. ما تنسوش مسابقتنا، ادخلوا على صفحه سندريلا استوديو على الفيسبوك، هتلاقوا المسابقه بتاعتنا في بوست مشروح وفي كل الشروط وكمان الجوائز. بشكركم جدا، كنت معاكم إيرين نجيب، الى اللقاء.